بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في هذا الفيديو إن شاء الله سنواصل تصحيح اختبار كلية الطب والصيدلة. إذن نمر للإجابة على السؤال الخامس. السؤال الخامس يقول: إذا كان f لx يساوي x ناقص x إكسبوننسيال 1 على x، فإن الدالة المشتقة f بريم x تساوي اختيار ما بين 5 اختيارات التي ترونها أمامكم في السبورة. إذن بالنسبة لهذا السؤال، يستحسن أننا نقوم بحساب الدالة المشتقة ونتأكد من الأمر. إذن لدينا f de x تساوي x أس 2 ناقص x إكسبوننسيال 1 على x. إذن يتعلق الأمر هنا بجداء دالتين. وبالتالي يجب تطبيق علاقة جداء دالتين. إذن f بريم de x يساوي x أس 2 ناقص x، إذن مشتقة جداء دالتين يساوي ماذا؟ يساوي مشتقة الدالة الأولى في الدالة الثانية زائد ماذا؟ زائد x أس 2 ناقص x إكسبوننسيال 1 على x بريم. إذن هنا طبقنا العلاقة u في جداء دالتين، مشتقة جداء دالتين هي u بريم في زائد u في بريم. إذن f بريم de x، إذن مشتقة x أس 2 هي 2 x، مشتقة x هي 1. إذن حامل إكسبوننسيال 1 على x، إذن زائد x أس 2 ناقص x. إذن مشتقة إكسبوننسيال 1 على x نقوم باشتقاق 1 على x. إذن مشتقة 1 على x إذن هي ناقص 1 على x أس 2، ثم نضربه في إكسبوننسيال 1 على x. إذن نقوم بالتعميل بإكسبوننسيال 1 على x. إذن 2x ناقص 1 زائد ماذا؟ زائد x أس 2 ناقص x، أو مباشرة ناقص على x أس 2. إذن يساوي 2x ناقص 1. نوزع المقام على البسط. إذن ناقص x أس 2 على x أس 2 هي ناقص 1. إذن ناقص مع ناقص هي زائد. إذن زائد x على x أس 2 هي زائد 1 على x إكسبوننسيال 1 على x. إذن نقوم بتبسيط هذا التعبير ثم نحصل على 2x ناقص 2 ناقص 1 مع ناقص 1 هي ناقص 2 زائد 1 على x إكسبوننسيال 1 على x. ومنه إذن تلاحظون بأن الجواب الصحيح هو الاختيار D. وبالتالي إذن الجواب الصحيح هو المقترح D. هذا هو الجواب الصحيح. بالنسبة للسؤال السادس يقول: إذا كان z عدد عقدي بحيث عمدة z زائد 1 تقايس بعلاقتها بترديد b، وعمدة z ناقص 1 تقايس 2 بعلاقتها بترديد b، فإن z يساوي. إذن اقتراح ما بين 5 اقتراحات مدرجة في السبورة. إذن في هذه الحالة يجب الاعتماد فقط على على معيار كل من العددين z زائد 1 و z ناقص 1. يجب أن تكون قيمة المعيارين محصل عليهما إذن تساوي قيمة تمكن من كتابة الشكل المثلثي لكل من z زائد 1 و z ناقص 1، وذلك باستعمال جدول النسب المثلثية الاعتيادي. إذن تلاحظون بأن إذا أضفنا بالنسبة للاقتراح مثلا، إذا أضفنا إذن 1 ل1 زائد مربع 3 i، تلاحظون بأن نحصل على ماذا؟ نتأكد بسرعة. إذن 1 زائد 1 هي 2 زائد جذر مربع 3 i. إذن إذا قمنا بحساب المعيار نلاحظ أن معيار هذا العدد يساوي ماذا؟ يساوي إذن 4 زائد 3، إذن هي 7. إذن هذه القيمة لن تمكننا من كتابة الشكل المثلثي للعددين للعدد z
زائد 1، وبالتالي هذا الاقتراح يمكن أن يكون صائبا. إذا نمر كذلك للاقتراح D. إذا بالنسبة للD، إذا نفس الشيء، نقوم بحساب ماذا؟ إذا هذا العدد نضيف 1 لناقص 2 جذر مربع 3، نحصل على 1 ناقص 2 جذر مربع 3. إذا معيار هذا العدد مباشرة كم يساوي؟ إذا يساوي 1 أس 2، إذا هي 1. إذا زائد هذا العدد أس 2، 2 جذر مربع 3 أس 2 تساوي 12، إذا تساوي جذر مربع 13. إذا هذه القيمة لن تمكننا من ماذا؟ من الحصول على إذا الشكل المثلثي للعدد زد زائد 1. بالتالي هذا الاقتراح لا يمكن أن يكون صائبا. إذا نفس الشيء بالنسبة لهذا الاقتراح. إذا وبالتالي فهناك احتمالين هما الاقتراح A واقتراح C. إذا نبدأ باقتراح A. نتأكد من اقتراح A. إذا أضفنا 1 ل A للعدد، إذا العقد المقترح في A، إذا هو جذر مربع 3 إي زائد 1، إذا تساوي 1 زائد جذر مربع 3 إي. إذا معيار هذا العدد هو معيار جذر مربع 3 إي زائد 1 تساوي كم؟ تساوي إذا 1 أس 2 هي 1 زائد 3، إذا هي 4، إذا هي 2. إذا وبالتالي جذر مربع 1 زائد جذر مربع 3 إي يساوي هذا الشكل المثلثي. إذا تساوي 1 على 2 زائد جذر مربع 3 على 2 إي. إذا تلاحظون بأن كوسينوس بي على 3 إذا هي 1 على 2، وسينوس بي على 3 تساوي جذر مربع 3 على 2. وبالتالي أرغيمون 1 زائد جذر مربع 3 إي تقيس بي على 3 إذا بترديد دو بي. إذا ننقص الآن 1 لنفس العدد المقترح في الحالة. إذا جذر مربع 3 إي ناقص 1، إذا معيار هذا العدد تساوي كم؟ تساوي نفس الشيء، إذا هي 2 ناقص 1 أس 2 زائد 3 هي 4، جذر مربع 4 هي 2، إذا نعمل ب2. وبالتالي جذر مربع 3 إي ناقص 1 تساوي 2 عامل، إذا ناقص 1 على 2 زائد جذر مربع 3 على 2. إذا نلاحظ أن كوسينوس 2 بي على 3 تساوي ناقص 1 على 2، وسينوس 2 بي على 3 تساوي جذر مربع 3 على 2. وبالتالي أرغيمون جذر مربع 3 إي ناقص 1 تقيس 2 بي على 3 بترديد دو بي. وبالتالي المقترح، إذا المقترح الصائب هو A. إذا المقترح الصائب هو A في هذه الحالة. نمر للإجابة على السؤال السابع. إذا السؤال السابع يقول: إذا كان Z عددا عقديا بحيث أن Z يساوي 1 زائد إي عامل إكسبونسيال إي تيتا على 2، بحيث أن تيتا ينتمي إلى ناقص بي بي، مجال ناقص بي بي، فإن معيار Z يساوي إذا اقتراح من بين 5 اقتراحات التالية. إذا كما تلاحظون هنا بأن السؤال يبدو منذ الوهلة الأولى بأنه صعب جدا، لكن إذا قمنا بالتفكير في تقنية بسيطة، ولقد أشرت إلى ذلك في الفيديوهات السابقة، فيمكننا فقط التوصل إلى الجواب الصحيح في رمشة عين. إذا نأخذ مثلا تيتا، بما أن تيتا إذا متغير ينتمي إلى المجال ناقص بي بي، إذا نعوض مثلا تيتا بصفر. إذا نأخذ تيتا يساوي صفر. إذا كان تيتا يساوي صفر فإن زد، إذا في هذه الحالة زد يصبح فقط إذا إكسبونسيال إي، إذا إكسبونسيال إي فوا صفر، إذا هي إكسبونسيال صفر، إذا هي 1. إذا بالتالي زد يصبح 1 زائد إي. إذا نقوم بالتأكد من معيار زد بسهولة، إذا هو جذر مربع 2. وبالتالي نعوض في هذه الاقتراحات، إذا في هذه الاقتراحات الخمسة نعوض تيتا بالصفر، ثم نقوم بحساب المعيار.
إذا هنا تلاحظون بأن معيار في الاقتراح A غير صحيح، لأن المعيار يساوي 2. إذا هنا نعوض ثيتا بالصفر. إذا كذلك كوسينوس الصفر، كوسينوس الصفر إذا هي 1، إذا 2. إذا هذا الجواب لا يمكن أن يكون صائبا. إذا يبقى لنا الحالة ديال سي. إذا قمنا بتعويض ثيتا بالصفر، إذا في الحالة سي، إذا سي يصبح ماذا؟ إذا سي، إذا العدد يصبح دو كوسينوس، إذا المعيار يصبح دو كوسينوس بي على 4. إذا لأن ثيتا يساوي صفر، إذا كوسينوس بي على 4، إذا قيمة اعتيادية هي جذر مربع 2 على 2. اختزال، إذا جذر مربع 2. وبالتالي الجواب الصحيح هو الاقتراح سي. إذا نمر للإجابة على السؤال الأخير ضمن هذه السلسلة من تصحيح هذا الاختبار. إذا السؤال الثامن يقول ليميت n إلى زائد ما لا نهاية n ناقص 1 على n زائد 1 أس 2 n يساوي اقتراح ما بين هذه الاقتراحات الخمسة. إذا في هذه الحالة ليس لدينا أي اختيار إلا حساب النهاية. إذا لدينا ماذا؟ ليميت n، نقوم بحساب النهاية n ناقص 1 عامل على n زائد 1 أس 2 n تساوي ليميت n زائد ما لا نهاية إكسبونونسيال ln n ناقص 1 على n زائد 1 أس 2 n. نطبق الخاصية الجبرية، تساوي ليميت n يؤول إلى زائد لا نهاية إكسبونونسيال 2 n ln دو n ناقص 1 على n زائد 1 تساوي ليميت n يؤول إلى زائد لا نهاية إكسبونونسيال 2 n ln n ناقص 1 ناقص ln n زائد 1. إذا من أجل تطبيق النهايات الاعتيادية للدالة الأسية نضع ماذا؟ نضع x مثلا تساوي 1 على n، وبالتالي عندما يؤول n إلى زائد ما لا نهاية x تؤول إلى 0، ومنه النهاية المقترحة تساوي كم؟ تساوي ليميت x يؤول إلى 0 إكسبونونسيال، إذا n تساوي 1 على x كبيرة، إذا تساوي 2 على x ln 1 على x ناقص 1 ناقص ln 1 على x زائد 1 أقواس أو معقوفات. إذا تساوي كم؟ تساوي، إذا سأقوم بمسح السبورة من أجل إتمام التصحيح. تساوي ليميت x كبيرة تؤول إلى 0، إذا 2 على x أو عفوا إكسبونونسيال 2 على x معقوفة. إذا بعد تحل المقامات ln 1 ناقص x كبيرة على x، إذا 1 ناقص x على x ناقص ln x
زائد 1 على إكس. إذا تساوي كم؟ تساوي ليميت إكس كبيرة تساوي إلى صفر إكسبونونسيال 2 على إكس عامل. إذا نقوم بتطبيق خاصية الجبرية إلين أ على بي هي إلين أ ناقص إلين بي. إذا 1 ناقص إكس ناقص إلين دو إكس. نفس الشيء بالنسبة لهذا التعبير. إذا ناقص إلين إكس زائد 1 ناقص مع ناقص هي زائد إلين إكس. إذا نقوم باختزال أو التبسيط. إذا وبالتالي تساوي ماذا؟ تساوي ليميت إكس يؤول إلى صفر إكسبونونسيال. إذا 2. إذا نقوم بنشر 1 على إكس لما بداخل المقوفات نحصل على إلين دو إكس على إكس ناقص إلين دو إكس زائد 1 على إكس. إذا نذكر بالنهاية الاعتيادية الهامة ليميت en général دائما إلين إكس زائد 1 على إكس يساوي 1. إذا تلاحظون بأن هذا التعبير متشابه مع هذه النهاية. إذا وبالتالي تساوي لا ليميت إكس كبيرة تؤول إلى صفر إكسبونونسيال 2. إذا هنا ناقص إكس. إذا نقوم فقط بماذا؟ بإضافة إشارة سالبة هنا وإشارة سالبة هنا في البسط والناقل. إذا تصبح ناقص إلين 1 ناقص إكس على ناقص إكس ناقص إلين إكس زائد 1 على إكس. إذا هنا عندنا ناقص إكس وهنا ناقص إكس لأن هنا خص يكون نفسه هنا. إذا هذه النهاية هي هذه النهاية هذه تساوي ماذا؟ تساوي 1 طبقا لهذه الخاصية. هذه كذلك تساوي 1. إذا وبالتالي النهاية ليميت إكس يؤول إلى صفر إكسبونونسيال 2 عامل. إذا هذه 1 مع ناقص هي ناقص 1 ناقص 1. إذا مباشرة تساوي إكسبونونسيال ناقص 4. إذا وبالتالي الجواب الصحيح هو الاقتراح ب. إذا الاقتراح ب هو الجواب الصحيح.